معمر جيب لي شوية ما نشرب، عطشت. تشرب ودوك نجيب لك. صح. وين راح؟ وين راح يجيب لي نشرب؟ ايه، وش كنتو تهضروا؟ وش قال لك؟ ما قال لي والو، كنا نهضروا على القراية، الخدمه، sport. قول الصح، الدار داركم وليدي، يعني كيما وليدك. راه كيما وليدي. قول قول، ما نقولوش باللي انت قلت لي، قول. لا لا، ما كان والو، ما تهضرش. صح، شوف، راني رايح نخزن هنا مور ليزار، ما كان لا نسمع حسك، نسمع حسك تخلص معاه. بلعت الباب بالمفتاح، راك تسمع؟ هادي يا عمي ني على دارنا. بلع بلع. صح، راني جيت. هاك تشرب باك. صح معمر، يسمى هكا قلت لك عندي غير هو في حياتي. مالك؟ لا لا، عندنا اختبارات. تاعش الاختبارات؟ شاك تهدر؟ انا في حياتي عندي والدية والاختبارات. انا في حياتي عندي ياسمين. يا ياسمين، عييت نسقم فيه. على ما تقوليش علاه انت ثقبتها. ايه، وش كنتي ياسمين؟ ياسمين ياسمين، شجرة الياسمين. ايه، نوض نغرسك حدا، نوض. خضرا باذن الله، عينك زرقاء باذن الله. اروح انا نروح لدارنا.